ام احمد عزه. ماشي، هنشوف ايه الجديد النهارده. سكوت مستورد. بصوا سلمى ده في سكوز مستورد، ده ب 70 جنيه. كله ده ب 70 جنيه. اوعى يا ماما خدت ده كده تعالى مات 70 جنيه. كده ب 70 جنيه. اذكري لو صلي على النبي. ده ب 70. وده ب 70 جنيه. كان عليا فلوس المره اللي فاتت لازم اسكت. انا عندي حته من دي يا مان. تعالي يا حاجه، احنا عندنا شويه شغل ما نقولش حاجه. ده ب 70. يا هاجر بصوا اللون ده ب 70 جنيه. معايا تعالي كده 70. دي الالوانات ب 70. لا يا مان. وده ب 70 جنيه. تعالى يا متر اللي هم دول. وده ب 70. كل المجموعة اللي أنا بصورها دي ب 70 جنيه. بصوا جبتيها منين؟ للأسف الزحمة بتخليني ألزق في وش في القماشة. بصوا الشكل ده. بقول لك يا مان، انا مش عاجبني حاجه. بقول لك مش عاجبني حاجه النهارده. بس تعالي كده. تعالي كده. انا واقفه قدامك جايه لك والله بتقول لك حسبي الله. في كمان شيفون ب 50 جنيه. 50 جنيه المتر. ماشي. ده بيتعمل حاجات سواريات. وفي كده كريب ده ب 50. ده شيفون، كل ده شيفون 50 جنيه. وده 50 جنيه. ده السوار. ده شيفون ب 50 جنيه. ده شوفي حاجات كده برضو 50 جنيه. ده كده 50 جنيه كمان. طلع اي متر خروج ب 40 و 30 يا عبله. اي متر 20 ب 10. ايه ده ب 50. صلي على النبي، صلي على النبي. حاجه مش بس كده. خليكي دي، امسكي دي بقى كده. بكمل متر من عندك من هنا وخليكي كده. طب ما وصلتيش